السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي متابعين قناة ومدونة تكنو اندرويد. طبعا مثل ما نزلتكم صورة على صفحة تكنو سوريا على الفيسبوك وقناة تليجرام على قناة تكنو اندرويد على التليجرام، طريقة تفعيل 2 جيجا بايت لمدة اسبوع عبر تطبيق البيب. طبعا الطريقة منقولة من قناة تركية. ما علينا، ننتقل لطريقة التفعيل. بالبداية بالنسبة لنسخة البيب نفسها على سوق بلاي بتصير على كل، رفعت لكم اياها على الميديا فاير، اللي بحب يحملها من الرابط اللي راح احطه اسفل الفيديو، بحيث انه يرسلها لصديقه لهاتف تاني، اسهل له يعني، مشان يكون الرابط شغال. راح برجيكم. مثل ما انكم شايفين شباب، هاي رابط النسخة، تحملوه والرابط شغال 100%. ننتقل لطريقة التفعيل. بنروح على تطبيق البيب. ايه شباب، بعد ما جينا على تطبيق البيب بنروح على اكتشف، بعدين بالبحث نبحث عن شيء اسمه بيب يلدز، بيب واي يلدزلر، يلدزلر. هل هو؟ طبعا بعد ما فتح معنا في الطريقة، انا بعرف على الطريقة ليك حبيت اصور لكم اياها اليوم. طلع هيك هيك. تمام شباب، اول شي بنضغط على bugünkü mesaj hedefim، ثالث خيار. طبعا بعد ما ضغطنا عليها، ثواني افرجيكم، راح تطلع لك رسالة بهالشكل هاد، انه تهانينا من تطبيق، من خدمة بيب يلدز، لانك اخترتها. طبعا لنهاية الشهر لازم ترسل 1000 رسالة وبيوصلك 2 جيجا بايت لمدة اسبوع هدية يعني. طبعا انت فورا شو بتروح تسوي؟ تابعوا معي. نجي مثلا على الرسائل، من نختار هون انه رسالة جديدة مثلا، او مثلا اي رقم، مثلا هذا الرقم. نيجي بنرسل هون، بنرسل 30 رسالة بالضبط. تابعوا معي، تابعوا معي، راح ارسل 30 رسالة وارجع. ايه شباب، تابعوا معي. طبعا انا رسلت تقريبا اكثر من 30 رسالة، بنحددن هيك. 31 رسالة راحت عنا إشارة إعادة توجيه، هاي هي يعني، بس حددنا 31 ما راح يمشي الحال، لهيك بتحدد 30 رسالة، بتيجي إعادة توجيه، بعدها أشخاص، بتحدد هون 10 يعني، وأكثر من 10 ما راح يصير، بتحدد 10. بعد ما تحدد 10، ثواني شوي. إيه شباب، حددنا 10، نجي بنضغط على زر الإرسال، هذا هو، نضغط على زر الإرسال. طبعا راح يطول شوي. ايه شباب، طبعا هون راح يظهر لك انه ارسل وهكذا. فانت شو بتسوي؟ مثلا حددنا ال10، 10 ضرب 30، 300 رسالة. 300 رسالة ما بكفي، بدك تبعتني 3 مرات او 4 مرات مشان يصير 1000 او 1200 رسالة. فليك شو بتسوي؟ بترجع على نفس الرقم اللي حددت منه، يعني اي رقم حددت منه 30 رسالة اللي بعتين لاي رقم. مثلا بنختار هذا الرقم. ايه شباب، هون كمان بنرجع نحدد 30، وبترجع تعطيهن إدارة إعادة توجيه كمان ل30، ل10 أشخاص، 10 أشخاص هيك، حتى يصير عندك 1000 رسالة، يعني إنك تبعت 1000 أو 1000، أكثر من 1000 رسالة. بنرجع على الخدمات، عفوا. ايه شباب، بترجع على الخدمات على البيب يلدزلار. طبعا ما راح تصلك بنفس الساعة أو بنفس الساعتين، لا لا، بده يطول حتى يصلين الرسائل. لهيك شو بتجي مثلا şu an kaç mesajdayım، انه لحد الان كم رسالة بعتت. فشو راح يكتب لك؟ مثلا انا لاني امبارح بعت وهلا راح يضيفن كلهم سوا على نفس الرقم 1267. بالبداية لقوا شو اول شي بعتت، رغم اني بعت كتير رسائل، فثلاث رسائل، ثلاث رسائل، بعدين ثلاث رسائل، بعدين بعتوا لي رسالة الصبح، ثواني افرجيكم اياها، من تروكسيل الساعة 8:30، انه اكتمل انه ال1000 رسالة، وصلني 2 جيجا بايت لاسبوع ل 18/3، يعني بعد 7 ايام. يعني الطريقة بسيطة جدا، وانتو يعني بس نفس الطريقة، 30 رسالة حددوهن وإعادة توجيه ل10 أرقام، 10 أرقام ورا بعض، وبس اكتمل عدد الرسائل انه وصلن كلين، راح توصلك 2 جيجا لأسبوع بدون أي مشكلة إن شاء الله. إن شاء الله يكون الشرح عجبكم. نسخة البيب راح أحط لكم رابطها أسفل الفيديو اللي بحب يحملها. ولا تنسوا لايك للفيديو واشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.